هي ربحت البارسا اليوم، ولكن خاصك تعرف حاجة واحده، قسما بالله الا مصدوم مصدوم. شي انا ريالي، ما عندي علاقة بالبارسا، ولكن غنقول لكم الواقع. اليوم البارسا هرباتو ليا، بمعنى الكلمة هرباتو ليا الصاد. هاد العام ابتداء من 2025 البارسا راه غتحمقني الصاد. شهاد الجرينتا، شهاد الروح، كيفاش مقاتلين حتى لاخر دقائق اصاحبي. خاسرين ب2-0 دقيقة كدا و60، رجعوا 4-2 اصاحبي. ضد من؟ ضد فرقه بحال الاتليتيكو اللي لعبات مدافعه في الشوط الاول، حتى الشوط الثاني عاد تحل اللعب شويه. وال changement اللي غير الماتش، من هذا المنبر كنقول المدرب ديال البارسا فليك معلم، دخل توريس في بلاصة اولمو، دار الكل في الكل. توريس اليوم صاحبي عنده واحد l'efficacité، كيجي قدام الجول بوك شرك الشبكه. جبيوتا اليوم doublé. يامال 17 عام اصاحبي، غنرجعو عاوتاني نفس القضيه، 17 عام صغر مني اصاحبي. خونا والله الا كيبقى فيا الحال على المغرب، ضعنا فيه لعاب خارق اصاحبي، ماشي عادي. قسما بالله الا كيهربوا لي انا بعدا. كيشد كره شي يامال، فاش كيشد كره عرف باللي غتوقع شي حاجه، كاينه شي حاجه. بوك ضربات في défenseur، تخشات، 4-2. البارسا حالفه ما تخلي لا ليغا شي واحد. اتلتيكو مدريد بنسبة كبيرة مشات عليهم لا ليغا. دابا غتلعب ما بين الكبيرين الريال والبارسا. ان شاء الله الريال تفيق، ولكن بان لي البارسا اللقب ديال هذا العام، ونتمناو خير. السلام.